بغيتوش تمشيو في حالكم؟ اولي من الصباح وانتم النهار كله معايا، من الصباح وانتم معايا، بغيتوش تمشيو في حالكم؟ ما عرفت شنو باغيين تسناو. تغداو معايا، مرحبا بكم، ما عندكم ما يدار. واش بغيتو تغداو معايا؟ ملكة الفضاء أين أنت؟ أنا خويا أشرف، ما بغيتش تمشي في حالك؟ الملكة سينا مولاي، ما بغيتوش تمشيو بحالكم؟ شحال ضحكنا والله الا دي حياتي. طلع لي الدم، بدات نسمع في القران داك الشيء اللي الله اكبر، داك الشيء. الله يحن عليك، امين يحن عليك. تانتي كنا وحده قالت لك ما ماشيش في حالي. ما عنديش اختي الولاد، الله يرحم لك الوالدين في الفضاء. ويلي على فين هو سينا ولدك؟ تزوج باش نولد، اش تخراي؟ عمرك شي تصويره حامله ولدت من قزيبتي. وحده زاد تقول لي واش انا ولدت تنخر الولاد ولا الناس تيولدوا من هنايا ولا تيولدوا من هنايا ولا تيولدوا من فمهم؟ عمرني تزوجت باش نحمل باش نولد. انا نهار نكون حامله عاد نصدع الدنيا. غنوريكم نهار بنهار. لعن الشيطان. فين هو عرسي اختي؟ عرستي ليا؟ ها ويلي فين عمرني لبست انا عمرني فين لبست انا لبسه بيضه؟ عمرني فرحت بعرسي انا باش نولد. نتوما بنادم الصراحه، بنادم كاع ما يدير فيكم، بنادم ما يدير فيكمش وما يجاوبكمش. دابا ديك القطنه فينا هي؟ علاش نضيع القطن منو؟ القطن ودابا عاد صبغت فاري. البنات قالوا لي ما تدوشي صبغي فارك، حنا دوشنا. الله على راحة ما تتنقاو ديوركم البنات. Et aussi, quand tu vas arriver, il faut faire ce que tu mets ton téléphone en mode silencieux pour ton frère, pour éviter un peu les appels, tu vois, un peu comme la fois passée, ton téléphone sonnait et ça dérangeait un peu. Et ici à l'église, on n'utilise pas les téléphones. Donc voilà un peu. On utilise le téléphone juste après l'église, ton téléphone c'est juste pour lire la Bible. D'accord. Demain, ça sera l'attente. Vraiment, c'est l'attente. Donc, si t'es en retard, ça sera pas bien, tu vois. Et aussi, quand tu vas arriver, il faudra que tu mettes ton téléphone en mode silencieux pour ton frère, pour éviter un peu les appels, tu vois, un peu comme la fois passée, ton téléphone sonnait et ça dérangeait un peu. Et aussi à l'église, on n'utilise pas les téléphones. Donc, voilà un peu. Eh monsieur, non, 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 c'est pas mon téléphone qui est sonné. C'est pas que mon téléphone qui est sonné. C'est le mec qui était avec moi, le téléphone qui sonnait, qui est la première fois. Moi, j'étais écrire pour ma copine, elle va venir pour suivre moi. J'étais que écrire WhatsApp. Mon téléphone, il n'est pas sonné, monsieur. Oui, اختي نيسا. الله يحفظك، انا كاينه في الدار من الصباح وانا حاله الانستغرام. ما شتينيش؟ الحمد لله، 10,000، 11,000 واحد في 3 ايام. الله يعني، ولكن ما فهمتينيش. قبل الفيديو الكليب اللي كنت درت في البحر نص مليون، تبارك الله، يعني نص مليون، 500 وشي حاجه، 500,000 وشي حاجه. ديك الساعة الناس ما عرفتش كنت عزة عليهم، كنت يلا حل القناة. غادية للدار ولا غتمشي للقهيوه ولا زعما؟ وهاديك الساعة قوليها ليا باش نخرج نجي لعندك، لانني بغيت نمشي ليها. انا يا اختي والله خملت للدار، خملتها، كانت حالتها حاله، وفطرت وغسلت الماعن وصبنت حوايجي ودوشت اختي، ودابا تنمسح في الضفاري، غنصبغ الضفاري، بغيت نخرج صافي. لا وانتي واقيلا من الصباح، انا راه ما نضتش من الصباح، نعست من 6 ل 12. ماشي مشكل، توحشتك وتهلاي ليا في راسك. المهم انتي ما خاصك والو، ما مريضه ما والو. اجي نقول لك غدا راه بغينا نقراو داكشي بحال داكشي النهار عيطت لك نفس البلاصة حبي، غدا مع تيديروا جميع اللغات اختي، غدا ب l'anglais وصافي. دابا انا دايرة الانستغرام، سد الانستغرام ونعيط لك صافي. سير يلا. ندير هذا. Eh monsieur, non, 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 c'est pas mon téléphone qui est sonné. C'est pas que mon téléphone qui est sonné. C'est le mec qui était avec moi, le téléphone qui est sonné, qui est le premier fois. Moi, je t'ai écrit pour ma copine, je vais venir pour suivre moi. Je t'ai pas écrit WhatsApp, mon téléphone il n'est pas sonné, monsieur. سلام. Serhat neredesin? Seni çok özledim. Fuat seni çok özledim. Nasılsın? Nasıl gidiyor? İyi misin? İnşallah ya Rabbim. Ben sadece evdeyim. تتشوفوني وحده قالت لي قلبتها تركيه. انا عندي كل شيء، عندي الناس. ويلي قالت لك قلبتها تركيه وتتموتوا على تركيا. شدوا الطيارة وسيروا ليها، ما تفرعوش ليا كري انا هنايا بسالة حشومه. اختي واش انا تركيا ديال با؟ اش طيب الاردوغان مي هادي راه سميتها البساله وقلت ما يدار. اختي سيري لتركيا اختي، جربي، سيري اختي جربي، تعرى عليك هنايا. سيري سيري سيري، عطيني باتساع، سيري نسمع موسيقتي ونصبغ صباغتي وندير غدايا، نتغدى، نوض ندير اش ندير. جبتي تركيا، انا ندير كومبير تركيا بالطون والبصله والفرماج محكوك، الزيتون كحل ما عنديش، لا عندي وقيله، بطاطا مسلوقة في الباط في الفران غزاله، تا توصل لديك 6 7 ونمشي نخرج قهيوه تقهوى ندور، ستش على راسي في الدار. انا لالا. غادي نماكي، ندير ماكياج اليوم شوية زوين. غادي ندير فيديو في اليوتيوب، ندير ال live، نتغدى بعدا، ندير غدايا وغادي نحل ال live في اليوتيوب. الناس في اليوتيوب تيتسناوني. الصراحة خصني كل نهار نحل دابا في اليوتيوب، كل نهار الناس تيتسناوني في اليوتيوب، ما عندهمش الانستغرام ديالي. نعاود les couches الثانية. انا البنات انا عشقت ننقش دابا، باش نجيب نقيش. كي جاتكم البنات الصباغه؟ انا اختي الروتين اليومي ديالي، انا تنشط الناس، تنرقص، تندير الشعبي، تندير الشرقي، تنغني، تنفكر الناس اختي بايمانهم، تيصليو تيدوشوا، كيفاش ينقيو بالزربه، كيفاش يطيبوا. دابا انا غندوزكم المطبخ وغادي نسحركم البنات بالطبخ ديالي. غادي نعلمكم كيفاش ديروا الكومبير تركيه، راه عندي في قناة اليوتيوب. اللي بغى يتعلم كيفاش تنطبخ الطبخ الفضائي، الله يرحم لكم والدين، تلقاو الفيديوهات هك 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 في قناة اليوتيوب، خاص غير بالطبخ. انا دابا خصني نسد ضروري parce que عييت مليت نبقى بنادم حاضيني. دابا شنو ندير؟ نحك طبوني، نحك نيفي، ما عرفتش، بغيت نعيط لشي واحد عجبني، بقاو حاضيني. اويلي، ايوا لا راه ما جاتش. مرحبا بكم، مرحبا بكم، نبقى مونساكم ياك. شوية غادي نطيبوا الدريه، نخلي بطاطا تسلق مزيان، من غادي تسلق غادي نديرها في واحد، نوريكم كيفاش. Şu anda can yapıyorum Instagram Fuad Bey. Ben bitirdiğim zaman da ben seni arayacağım, konuşacağım Kanada işini. يلا سيروا سيروا كلكم تتخربقوا. كلكم تتعاندوا الطفال اللي درتو سينا باغا ديروا بحالها. الله يستر، شنو المشكل؟ ما نحسدكمش انا، c'est pas grave. نشوف الكومونتيرات واش كتبوا لي. سينا it's late. سمعوا الناس الكومونتيرات اش يكتبوا عليا. كنحماق عليك اسينا، وجيتي واعرة في الكليب تاعك، وكنحماق عليك وراك عزيزه عليا، وراح دخلنا عندك انا في الانستغرام، وراه سميتي فاطمة وحاطه التصويره ديال رمضان كريم. كنحماق عليك وتنتمنى تجاوبيني. طبعا نجاوبك حبي، حبي شكرا، ربي يكبر بيك. وانا les fans ديالي من سخاش بيهم. انا جاوبتها. نمشي نشوف commentaire الاخر في اليوتيوب. دائما متألقة حبي، فيديو واعر، الله يوفقك على عديانك. نجاوبك حبي، شكرا، الله يساعدك في الدنيا وفي الاخرة. ندوزو ال commentaire الاخر. بركة سينا من الوز، يهديك الله. ما نجاوبكش عادي، خاصك ديري التعاون مع حتى الفضاء. بصح قلب ليك. شكرا على تمثيلك وتشريفك للمرأة المغربية في تركيا، نجحتي فيما فشلتي في المغرب، والمغاربة ما تعرفوش بحقك. قلب، واو قلب. كون غير ما دخلتيش ديك الفرنسي ما نجاوبكش. سينا سوبر ستار، قلب ليك. اكون صريحه، انت كشخصية احبك، لكن في الفيديو كليب عادي ما نجاوبكش، نسكت احسن ما نجاوبكش. اغنية top، كلشي partager وما يكونش فيكم السم، راه سينا بحال اختنا وراه مغربيات، واللي ما بغاش سينا يعطيه مصيبة. هذيك جاوبتها. الله يعطيك في حياتك ما تمنيتي. هاد الفيديو الصراحة النشاط، love you سينا، دير لك قلب. افضل كليب والله عجبني، كملي حتى واحد ما يوقفك سينا، تكمل والكلاب تنبح. نجاوبك، ربي يوفقك وفقك. انا اليوتيوب تنجاوب من هذا. زيد اخويا، زيد الكومونتيرات، زيد زيدني. واخيرا عادت الملكة سينا للساحه الفنية لتمتعنا بالموسيقى الجميلة وصوت رائع لا مثيل له. اجي نجاوبك زينة، الله يوفقك، دعوه من القلب، يوفقك، سير على الله. خصني نجاوبهم كاملين. يوتيوب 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 ديما top، قلب like. الله حتى فوجتي عليا في هذا الفيديو، والله ما كاين شي حد عنده ثقة النفس بحالك، خالقه السعادة وحلمك تابعاه كتحقي فيه، وعندك وجهه نظر في نفسك. انت فنانة ما مسوقاش البشر، ولكن اللي جا بنادم ينتقدك بالفن اصلا في هذا الوقت حتى حد ما بقى كيحط شي حاجة تتحمر الوجه، وطالعين في الشهرة على والو. اللهم تنتي تشهري بحالهم، وني تنتي تستاهلي لقب فنانة باش حسن منك هادوك اللي طالعين بوالو. حتى انتي لاله الفنانة بحالهم ويخبطوا راسهم مع احسن حيط. مغربية حره وافتخر. غادي نكتب لك احسن commentaire. انا غادي نعطيك لقب اميره في الفضاء. شكرا على الكلام المشجع، الله يفرحك. صافي يا ربي استجب دعوتي لهاد السيدة مغربية حره وافتخر. سير على الله. شكون تاني؟ واو والله لا يلا بغينا سينا في الطوندوز. اغنيتك زوينة جاوبيني. نجاوبك اختي، ربي يفرحك. سير على الله. ناري عييت، خصني نجاوب كلشي، مشكلة. سينا الله يعطيك ما نويتي ويوفقك. Je t'adore de Paris, j'ai parlé ton manager, regardez tes messages Instagram s'il te plaît, love you سينا. واخا شكرا. سير فيديو كليب عالمي. شكرا. هذيك السينا تيم سمية من اكادير، شكرا. الله يهديك. هانا واش من نيتكم؟ ما نجاوبكش. اب اب اب، شكرا سينا يا سينا، برافو سينا. والله كنت مقلقه، طالع لي الدم، شفتك لحتي الفيديو فرحت. مسيره موفقه، شكرا حبي، ندير لك ال like. Love you، حتى انا I love you. تبارك الله عليك السينا، واصلي، حلمك هو الاول وكلام الناس لا يهم. يا ربي ترزقك كون عنده، تستاهلي وانت غير مصنعه، ربي يسهل لك، تنبغيوك. نجاوبك اختي، الله يوفقك، الله يوفقك، كلام طيب. ما خاسرين والو، كومونتيرات زوينة و partage، اش تخسروا؟ سينا اختي، واش مصور كليب بال carré 13؟ ولكن ال rythme زوين، استمر يا ملكه الفضاء. شكرا سينا la star، انتي الاميرة سينا عالم، الله يوفقك ويخليك ديما ال top. شكرا. الله يعطيك شي بئر يستاهل ملكه الفضاء. سينا كنحماق عليك، جاوبيني. جاوبتك. جاوبتك moi aussi. واش مصوره الفيديو كليب في تيكلومون؟ عاونوني ندخل عندي راجلي. نعاونك. انا محمد كنت معاكي في اسطنبول انا والشيخ تاكسي، يا ريت تكوني فاكراني. طبعا طبعا. عييت من نجاوبكم، جاني الجوع، حتى من بعد نكمل نجاوبهم في الكومونتيرات. يلا نطيبوا الغدايا، يلا نطيب، نشوف شحال اي نطيب غدايا، جاني الجوع، صبغت طفاري. شوفوا كي جاو زوينين هاد اللون، نتوما اللي اختارتوه. طيب الشعر مع نطيب الشعر يتحرق، هذا غير نجمعو. اللي بغاني بغاني واللي ما بغانيش الله يعطيه العمى. البنات عزيزه عليا هاد الكاميله في الغاز، غادي نسلق فيها بطاطا، غادي نصايب واحد، نحط لكم الفيديو ديال كومبير في اليوتيوب، نسلق ناكل مزيان. 3 بطاطات كبار بركة عليا. شفتوا الحوت كلتو البارح، غادي نماكي دابا، غنسد عليكم، غادي نمشي لقناه اليوتيوب. يلا تهلاو ليا في راسكم، غنخلي بطاطا تسلق. جاني الجوع البنات، جاني الجوع البنات، خليها بطاطا تسلق وغادي نمشي للماكياج. البنات غادي نخليها تسلق، نسد عليها تتهرى. غادي نخرج الزبال ونمشي نشري الدواء من ال pharmacien ديال الحشرات، وغادي نماكي وغادي نلبس لبسه زوينة ونسرح شعري، وغادي ندير لكم فيديو live في اليوتيوب، غادي ندلو عليكم حقيقة تركيا وعنصريين ولا يحبوا المغاربة. السلام عليكم، شكرا بزاف. واي واحد فيكم تيشجعني على الفيديو كليب اللي درت، الله يسهل عليه، الله يعطيكم ما تمنيتو. غير commentaire زوين، like، partage على حسب مزاجكم. ان شاء الله باذن الله لا بغيتو ندير لكم اغنية مغربية راه ما عنديش المشكل، خليوني نجمع شوية الفلوس ونمشي ستوديو وندير اغنية مغربية ونحطها لكم في اليوتيوب. ولكن انا بغيت التفاعل، بغيت ال like، بغيت partage، انا بغيت نطلع قناتي اليوتيوب مليون. بيني وبينكم ما ترضاش ب 120 الف متابع، وحشو. انا راه بنت انا الاولى في المغرب، وانا سينا الحبيبة العزيزة عليكم، حشومه عليكم انا القناة اليوتيوب تبقى واحله في 120 الف، لانني ما ترضاش. حتى انا ما كرهتش مرة في العالم في الكون في يوم من الايام نترزق من تشجيعكم، عمرني ما ترزقت من فلوسكم. السيد باقا عنده قناة اليوتيوب من تبدا تكبر نشدها، دابا ماشي مشكل، تجي 500 درهم البنات. 10,000 ريال مغربيه، لان الفيديوهات ما كاينش، ما طالعش ال tendance. الفيديوهات على الاقل تشوفوا 2000، 3000، تيديروا dislike. السيد باقي شاده مسكين عرج في المغرب، ولكن من غادي توصل ل 500 الف متابع غادي نشد القناة اليوتيوب ديالي باش انا نستافد. Alors انا طول حياتي رزق امي، رزقي، رزق تعابي، بلا يوتيوب، بلا انترنت، بلا اشهارات. تنسافر، تندير لكم فلوقات، تندير لكم اغاني، عمرني ما طفرتو من الانترنت ولا شريت الفيلا من الانترنت. هادشي كله كذوب. نصراني هو اللي شرا ليا فيلا. يلا بسلام، دابا ندير لكم فلوقات، خصني الفلوس. ايوا خصكم تبارطاجيو وال like باش انا نستافد شويه. راه بغيت 500 الف متابع في اليوتيوب باش انا مسكينه نمشي لكم الميريكان. انا نطلعكم فضاء ودخلوا تشوفوا القناه. مشيت لكم لاوكرانيا، مشيت لكم الدنمارك، مشيت لكم تركيا، مشيت لكم البورصه. دخلوا تشوفوا، عرفتي عامر الفيديوهات، باغي طرطقوا حتى الطبخ الفضائي، كلشي موجود. ثقة النفس. هلا ما بغيتوش اخوتي وصافي، بسلامه. ميميلدي، I love you ميميلدي. غنمشي اخويا نحل بعد ساعة وكاك ما كاين قاده. نمشي دابا نخرج ندي الزبل ونشري الدواء ديال الحشرات اللي عندي الدار ونحل لكم ال live في اليوتيوب. ها انتم سامر، ها انا كنعرف هاد السيد اللي عطية سينا القناه، ها هو تامر سميه. انا القناة عطيها لواحد السيد من العائلة تيعرج برجليه، هو اللي تيتخلص، ولكن القناة من تكبر كذبش عليكم نشد القناة ديالي وانا نحقق نسطيها. صافي الله يجعل البركه. راه عاش بها تقريبا عام وهو 10,000 ريال، 500 درهم كل شهر تتجي، ولكن 500 درهم ربي اش بغات دير ليه ولا دير ليا. 500 درهم تتجي في القناة، 500 درهم للشهر فلوس. انا راه دويت معاك قلت لي من توصل 500 الف راه غادي نشد قناتي يا خويا، ما يمكنش انا ندير الاغاني والفيديوهات وانت تتخلص. ايوا راه حشومه، درنا الخير الله يجعل البركه. راه من يكون عندي راه تنديرها. يلا بسلامه، الله ليا في راسكم.